مرحبا بكم واهلا وسهلا بكم من اي بلد بدون استثناء، وكنشكركم جميعا على التفاعل ديالكم وعلى التعاليق ديالكم وعلى التواصل دائما معنا. شكرا لكم. غادي نتكلم لكم اليوم. تكلمنا في حلقه سابقه الناس اللي كتذكر شهر قبل صافي ان موا شكون على نوفو برونزويك. هذه مقاطعه فرانكوفونيه انجليزيه، يعني كيتكلموا اللغتين بجوج مقبولين. يعني اي واحد يعني الا كتبي بالانجليزيه او بالفرنسيه راك مقبول في هذه المقاطعه، الا وهي نوفو برونزويك. مقاطعه جميله سهله، الشروط ديالها سهله بالمقارنه مع كيبيك في الشروط ديالها، وسريعه في الاجراءات ديالها حتى في الاقامه، لان عندها نظام فيدرالي. يعني ابخي ان اون، بعد عام ونص ممكن تقدم الاقامه الدائمه. برنامج الفيدرالي كندي، سيستم البروغرام فيدرال، ماشي بحال كيبيك 3 سنين وما فوق. هذا واش كنقول سريعه وسهله، باغا ناس باش تعمر باش تملأ البلد ديالهم. يعني ما غاديش نردد ونكرر دائما الاقوال ديالي. نوفو برونزويك ولا اي مقاطعه كندا كلها محتاجه العامل البشري، محرك الاقتصاد. خاصكم تسجلوا تملؤوا واحد الاستماره. كاين واحد الفئه معينه وكاينه فئات اخرين. كاينه الفئه الاولى المعينه اصحاب الصحه، قطاع الصحه، بريبوزي، انفيرميير، كلكم غادي تسجلوا. كاين ويبينار باش كيشرحوا لكم الاجراءات وباش كتحطوا البروفيل ديالكم. دائما كنصحكم تحطوا البروفيل، لان كيشوفوا كياناليزيو لكم لي بروفيل بلا ما تعرفوا. هو هذا لوبجيكتيف ديال هاد الويبينار. او ميم طون كتعرفوا سي كوا، شنو هي ليميغراسيون، شنو هما الشروط، شنو هما في هذه المقاطعه. كيعملوا لي ويبينار باش يستقطبوا، ماشي الاشهار. ما باغينك تجي سائح، باغينك تجي كعامل وتادي الضرائب وتندمج. الا بغاو السياحه راه كاينه وزاره السياحه ماشي وزاره الهجره، باش الناس تفرق، ما كيعملوهاش هكاك هباء. وممكن انا نعطيكم واحد الاستماره بالنسبه لكم نتوما اصحاب قطاع الصحه. خصكم اللي عنده هذا الرغبه في الشروط، عندكم فرصه. راه ممكن تعملوا، كيساعدوكم ديروا تعملوا باش تحصل على لو بيرمي ديكزيرسيس، رخصه مزاوله المهنه داخل المقاطعه وانت باقي في البلد ديالك. ولكن كاين اجراء، كاين واحد الاجراء غادي تعملوه. الله يخليكم ركزوا معايا كما يجب. بعض المرات كنشوف التعاليق الناس ماشي كلشي ما كيتصنتوش المعلومه كما يجب، ما تسرعوش. كاين جوج حوايج ديفيرون. كاين الويبينار ديالكم غتشاركوا فيه وداكشي، تحط السي في ديالك، تحط المسائل. وكاين واحد الاستماره غادي نخليها كدير دوموند دوبتيناسيون ديال لو بيرمي ديكزيرسيس، لي بروسيدور، لي ديمارش، وانت من داخل البلد ديالك. الناس ديال قطاع الصحه اللي كنتكلم حاليا غنوريه لكم الطريقه كيفاش. وكاينين الناس الاخرين دائما ميكانيسيان، اي قطاع، ترونسبور، كويزيني، لوتيلري، كلكم كاين ويبينار تكلمت عليه راه باقي مفتوح. ممكن تسجلوا فيه حتى نتوما وتقدموا وتضاعفوا الحظوظ ديالكم. هذا ما عنده حتى شي دخل، هاد لي ويبينار وهاد لي صالون دومبلوا دو ريكروتمون ما عندهم حتى شي دخل. ممكن تسجلوا فيه 40 واحد، ما عندها حتى شي امباكت على لو دوسي ديالكم. شي حاجه راك ماشي دير ان دوموند ديميغراسيون في البروفيل ديال اونتري اكسبريس ولا في لاريما، نو. هادو دي ويبينار، دي رونكونط، دي صالون. بالاحسن انك تضاعف الحظوظ ديالك. غادي ندخل الموضوع. كنتكلموا دائما نيو برونزويك، نوفو برونزويك، انسكريبسيون ويبينار، فوني فيفر au Nouveau-Brunswick. تعال للعيش بنوفو برونزويك. يعني ماشي كيقولوا لك تعال للسياحه. لي زانفيرميير انفيرمي كلكم اون فور دوموند. هادشي باش ما نطولش. هادشي كنقول دائما كاين طلب كبير وكبير وكبير. راه كنتكلموا وزاره ديال نوفو برونزويك. لو 3 فيفري خاصكم تسجلوا. الاستماره غادي نخليها لكم. بالنسبه اول واحد كيلتحق بالقناه كنرحب بكم. الاستماره دائما تحت العنوان. كاين العنوان كتشوفوا ديال الفيديو، تحت منه كتلقاو الاستماره، كتكليكيو عليها مباشره. الاسم باب كندا
الكوريال ديالكم تكملوه كونفيرمي غادي ديروا ميم كوريال. هنا ما كملتوش داد نيسونس، يعني هنا كيطلبوا لك معلومات قانونيه صريحه وتكون فيغيتابل اكزاكت، لان راه البروفيل ديالك كياناليزيوه. ومني كتشوفوا ايطوال غوج نجمه حمراء اوبليغاتوار ما تخطئوش ما تسرعوش. بيي منين نتوما لادريس السكور اللي عندك لو تيست عملوا عطيو السكور ديالو، ما عندكمش حاولوا تعملوه، قدموا بور لو ويبينار ولكن حاولوا تعملوه باش ملي تشاركوا وكون شي واحد شاف البروفيل ديالك وبغى يتصل بك وي جوني عندي لو تيست فوالا، على الاقل لو تيست اون فرونسي على الاقل عملوه راه مهم. terminer un diplôme de programme d'études de 3 ans en sciences infirmiers. كنظن اغلبيه فيكم اللي عنده vous êtes des infirmiers infirmières راكم عملتوه كل بلد واش فيه. المهم ان عندك الدبلوم ديال الانفيرمير وداكشي وي يس. terminer un problème de 1-2 ans en sciences infirmières. ابري عندكم هذه حتى غادي تجاوبوا عليها كومبيان داني ديكسبيريونس، كلشي غادي تكتبوه. شوف شحال عندكم من الاكسبيريونس. سي ان بي غادي تقلبوا عليه واش 32 سي ان بي. الناس ما كيعرفوش كيفاش غادي ديروا شيرشي ان سي ان بي في جوجل، يخرج الغوفرنمون فيدرال وتكتب المهنه ديالك يعطيك السي ان بي اكزاكت. حيت كاين ساج فام، كاين انفيرميير كلينيسيان، باشوليير، انفيرميير اوكسيليير. كل البلد ديالكم شوفوا لو تيرم ديالو كي اش يعطيكم وحطوا لو سي ان بي كوم يلفو. which is your status. يعني هنا كندا اونتري اكسبريس اللي عنده يحط البروفيل ديالو انتريسي ايميغري او كندا. بالنسبه لكم نتوما من خارج الوطن خارج كندا، الناس اللي زيتيديون هنا ممكن تقدموا تيتولير دان بيرمي نيجي بيرمي ترافاي، ريفوجي حتى هو، ريزيدون بيرمانون حتى هو، سيتوان كنديان حتى هو. لان ممكن انا في كيبيك ونمشي لنوفو برونزويك ما كنحتاجش لهادشي كله، ولكن نعرف سي كوا انفيرميا حتى تعرف معلومه ماشي هذا هو المهم. aux exigences sélection courriel bon choisis une option oui je comprends وغادي ديروا سانسكرير. ما نطولش عليكم، هذه بالنسبه لي زانفيرميير انفيرمي بريبوزي مساعد ممرض ساج فام كلكم. غادي ندخل معكم الموضوع الثاني هو هذا كنا تكلمنا عليه، سيكتور فوريستي، ميكانيسيان كونديكتور، الناس ديال لي ماشين لوغ، ليفت كيف كتقولوا ليفت عندنا نتوما شاريو اليفاتور. ليفت نتوما اوبيراتوريس دي ماشين كاع لي ميتي اللي عندكم من اي دوله خص يكون عندكم الدبلوم، اللغه تتواصل، ويكون عندكم بروف ديال ليكسبيريونس. هادشي كنكرروا 3 الحوايج يكونوا عندكم. غادي تقدموا وتسجلوا في الويبينار. ها هو كتخليتو لكم ميم شوز نفس الشيء، يعني غنخلي لكم 3 فورميلار اللي غادي تردوا معايا البال. هذا بالنسبه للناس خارج ماشي خارج لا سونتي الصحه، وتعاودوا جو كومبرون وتعملوا يس اي اغري سوغاردي سويفون. غتكملوا لوط باج لان غادي يطلب لكم السي في ديالكم لا ليتر بريزونطاسيون المعلومات كلها. انا راك عارفين هذا يعني غوفرنمونتال كتشوفوا نوفو برونزويك كدير المينيستير دي ميغراسيون. ما غاديش نسجل شي حاجه انا ما مهتمش بها وما غاديش نعطي فوس انفورماسيون ما يمكنش لي. يعني هنا غادي نوقف انا كنوريكم كوم اون سيميلاسيون. لي زانفيرميير هذا راه مهم والناس ما عارفينوش. formulaire de contact pour le IEN prise en contact de إما تعملوه بالفرنسية أو بالإنجليزية. nurse find your balance in New Brunswick. يعني غادي تشوف ليكيفالونس ديال داك الدبلوم ديالك وتحاول تاخذ دي زانفورماسيون كونتاكت باش يعملوا لك لي ديمارش ديال معادلة الشواهد والمهنه ديالكم انفيرميير بريبوزي ساج فام كلكم هادو هي دي انفيرميير او بلوك سبيسياليزي. كل شاك بيي وكيفاش عنده لو ستاتيو ديالها ممكن تعملوها. السياسيون ديالكم فوزيت مدام مسيو فوزيت دكتور بروفيسور حتى لي ميدسان نون برينون ايميل بيي سيتوانيتي منين نتوما مغرب الجي تونس موريتانيا مصر انت في الاسبان في اي بلد كتب البي سيتوانيتي الجنسيه ديالك. عندك جنسيه اسبانيه وتعيش انت مغربي وعايش في اسبانيا كمثال بون عندك جنسيه اسبانيه غادي دير سيتوانيتي لو بغيتي باش كتسافر سيتوانيتي اسبانيول ولا فرونسيز. اما لا انت ريزيدون يعني راك مقيم وعندك الباسبور جوست ماروكان ولا الجيريان وتونيزيان وعايش في الالمان
غادي تمشي بالجنسيه ديالك اللي كتحتفظ بها. عندك جوج، شوف انت اش غادي تختار، هذا هو المهم. بيي سيتوانيتي اوكان ما عندكش، حيت كاين لي ريفوجي وداكشي ما عندهم سون ستاتيو، كاين بزاف الحوايج. لا لونغ اونغلي فرونسي بيلانغ، واش كتتكلمهم بجوج. تيز لونغ باسي، واش دوزتي ما دوزتيش، ها هو كله اوتر. هادشي كله غادي تعمروه، سي غراتوي، هادشي كله كنعطيكم دي فورمينا غراتوي اونفويي. هادشي راه كاينين الناس المكاتب وشي وحدين في هاد الميادين راه كيبيعو هكا، باش كيقول لك غادي نعمل لك ان سيرفيس ديكيفالونس ونعمل لك وكتخلص واحد 500 400 دولار. ونفس الامور اللي غادي نعطيك انا دابا كتشوف فيها غادي تخلص عليها بواحد الطريقه غير مباشره. حنا كنعطيكم معلومه مجانيه وقانونيه ورسميه. راك كتكلم مع مينيستير ديال ليميغراسيون ديال نوفو برونزويك اونفويي، وغادي يجاوبوك باش كتعرفوا ليكيفالونس تروفي فوتر اكيليبر او نوفو برونزويك. وهذه راه طريقه من الطرق باش بور بينيتري لو مارشي دو ترافاي دون السيكتور دو لا سونتي في نوفو برونزويك. هذه من لي زيتاب مهمين، ان راه كياخذوا معاك كونتاكت، كتدخل معاهم فوالا جو سوي دكتور، جو سوي ميدسان، جو سوي اون انفيرميير، جو سوي كيدخلوا معاكم كونتاكت، كيعطيوك لو ستاتيو ديالك، هادشي غراتويتمون مجاني. او ميم طون كتشاركوا في لي ويبينار وكتضاعفوا حظوظكم، لان اون فورت دوموند. كنتمنى هادشي كله يكون فائده لكم. قدموا وبالتوفيق ان شاء الله، وشكرا لكم من اي بلد.